السلام عليكم، شو اليوم رجعنا لكم حلقة جديدة. اليوم جايب لكم تهكير كلاش كلانس. لازم عندنا هذا البرنامج، ندخل عليه او هاي كل المهكرات، ريسيفر مهكر. اول واحد لو تهكر تريد ترجع على الاصلية تدوس على اول وحدة. هسه انت تريد تهكرها، اذا كلهم مهكرات يا تعجبك تهكرها، بس احسن وحدة هاي الثالثة، تدوس عليها تقول له yes yes، راح يطب لك على اللعبة. انا مهكرها فما يحتاج هكرها مرة ثانية. هاي الشغلة طالع من الاخ خطاب علي. ندخل عليها على كلاش، انا مهكرها سابقا. انتظره. انتظر شوية، النت اليوم ضعيف شوية فمدري مشكلة. بس خلنا نلغيها ونرجع ندخل. هسه طب نحمل. هاي كل شي هنا. هاي الجنود ما تخلص، 60 مليون. تقدر تهجم منه من عقربا. مثلا نهجم على أول وحدة مثلا، بس قرأت الفارق وياه كلش قوية. مثلا هاي القرية الأولى نكتب لنا مثلا الهوب، نكتب هنا شو اسمه، نكتب الكوين، نكتب الهوب رايدر بقية. نكتب 303 دبوان كلهم دبين، ندير منفجر السور. نجيب الباربريان. عندك بقية تقدر تسوي، بس من قبل شوية هجمت خلصت كل الجيش كله مدبر. مات ملكة، الملك بس راح تموت الملكة وراه وهكذا، وتكمل التهكير. ألقاكم في حلقات قادمة، لا تنسوا الاشتراك بالقناة أعزائي الإعجاب.